السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم خالد سمو. اليوم إن شاء الله سيكون عندنا حديث حول سيكادا بروتوكول. هذه العملة التي تحدثنا عنها سابقا، تحدثنا عنها في فيديو أول، والحمد لله لمن اشترى كان في أرباح تحصلوا عليها. اليوم إن شاء الله أخبار جديدة حول هذه العملة، وكذلك بعض الأشياء التي يجب عليك أن تعرفها حول هذه العملة سنقوم بمشاركتها معك في هذا الفيديو. لا تذهب بعيدا، ابقى معنا. عملة سيكادا بروتوكول ورابطها ستجد رابط الموقع الرسمي، وكذلك المعلومات التي سوف تحتاجها ستجدها في صندوق الوصف، كلها سأضعها لك. سنقوم بالحديث عن هذا المشروع هذا اللي أسبق لي أنني حدثت عنه عندما كان السعر 77، والحمد لله حتى الآن في حركة إيجابية، وبدأت عملية التصحيح، وأعتقد على أنه ستكون كذلك هنا حركة إيجابية. وفي حال أقول لك حركة إيجابية، هذا بسبب الأخبار التي تروج، لا من شراكة مع البيتفوريو لأحد الشركات القوية كذلك لعملات شراكة مع هذا السيكادا بروتوكول، وكذلك الحديث عن منصة ضخمة أو منصة كبيرة سوف نرى فيها عملة سيكادا بروتوكول. أوكي، هذه من بين الأشياء اللي سوف نشاهد فيها أو التي سوف نرى فيها عملة سيكادا في المستقبل. هذه أشياء إيجابية ممكن أن تؤثر على السعر في عملية صعود قادمة إن شاء الله. بالنسبة للسيكادا بروتوكول حدثتكم عنها سابقا، واليوم إن شاء الله سنقوم كما وعدتكم على أنني سأعطيكم بعض المعلومات بالتدقيق، بحيث أننا نشاهد جميع الأشياء. فكما تشاهد هنا هذا هو السمارت كونتراكت، هنا الشركات اللي عامله شراكة مع هذا السيكادا بروتوكول طبعا، وكذلك هنا بعض المعلومات، بحيث أنه يعطيك هنا لماذا الويب 3.0. هنا كذلك نظام من البلوك تشين اللي تعتمد عليه شبكة سيكادا بروتوكول، فهي شبكة لا مركزية بصفة سهلة بالتلخيص. هي شبكة لا مركزية تعمل بنظام البلوك تشين. هنا أهم الميزات التي تستخدمها هذه الشركة أو التي ستعتمدها هذه الشركة هي حماية السيكوريتي، وكذلك هنا الشفافية، وكذلك هنا فليكسيبيتي أو ما يسمى بالمرونة. فهنا على ما يعطيك في الحماية، فهنا يخبرك على أنه لا يمكن الاختراق، وكذلك أو معرفة حسابك من أي شخص، وكذلك هنا حماية لخصوصيتك، وكذلك في الناحية المرونة، بحيث أن عملة أو شركة السيكادا بصفة عامة حتى الآن عاملة شراكة مع 20 كومباني، 20 شركة اللي عاملة شراكة معها، ومن أجل بناء حلول بلوك تشين لأعمالهم طبعا. فهنا 96% من الكريبتو، الشركات الكريبتو اللي كتستخدم البلوك تشين حاليا. فهذا شيء وهذا كذلك في الشيء الذي تشاهده معي هو الحديث عن السعر، من الصفر إلى أن أصبح الآن في الواحد 20 31 على حسب ما يتم تداوله في الوقت الحالي. فبالنسبة للسيكا اكس واليت، هذا السيكا اكس واليت المحفظة الرقمية كما يظهر معك في هذا هنا في هذه المقالة هنا، فيعطيك هنا أول شيء المحفظة ستكون متوفرة على iOS وكذلك الأندرويد، وكذلك هنا محفظة يقول لك على أنها محفظة رقمية تتيح تخزين مفاتيح وإنشائها، وكذلك استردادها، وكذلك الاكسبورتينج أو ما يسمى بالتصدير، استصديرها بدون أي مشاكل، ولا يوجد أي جهة سوف تتحكم أو لا يوجد أي جهة تتحكم بالويب 3.0، بحيث أنه لا يمكن أن يكون تدخل بشكل خصوصي على معلوماتك. أوكي، هذه الميزات التي تريد أن تعمل عليها شركة سيكادا بروتوكول. وكذلك بالنسبة للمعلومات الأخرى، أوكي، يقول لك هنا على أن أكثر من 400 شركة حتى الآن تشتغل حاليا بالويب 3.0 والبلوك تشين طبعا. كذلك هذا أحد آراء الديفلوبر اللي يتحدثوا على العملة. بالنسبة للرود ماب اللي يجب علي أن أقوم بالحديث عنه، فستيب 1
عمل لانشينج او نشر للعملة، يعني بحيث ان واحد سكة اكس كتساوي بعض الاصفار 33، وهذا ما حدث بالفعل، وحتى الان استمر في عملية الصعود. في ستيب 2 حتى الان عمل دروب، وبعد ذلك سوف يكون هناك يعني في المحفظة، يعني يكون هناك يعني محفظة تقريبا تكون مستوحاة يعني من السيكارا بروتوكول، وكذلك هذه المحفظة يعني راح تكون متوفرة في الاي وكذلك في تطبيق الاندرويد. حتى الان نحن في الستيب 2، يعني ننتظر ان يكون اكتمال المرحلة الثانية. بعد ذلك سوف ننتقل الى المحفظة الستيب 3 اللي فيها يعني listing token to money platform، يعني بحيث اننا نشاهد هذا التوكن هذا يعني منتشرة في العديد من المنصات، بحيث اننا نشاهدها يعني في المنصات التداول ويتم تداولها، كذلك في المنصات، كذلك هنا تويتر وكذلك التليجرام شانل راح يتم انشاؤهم ان شاء الله. كذلك هنا بالنسبة لستيب 4 فكذلك الحديث عن إضافة العديد من الميزات أو العديد من المنتوجات للبروجيكت، يعني لهذا المشروع يعني طبعا، واللي يعني مثل يعني الداو وكذلك سواب وكذلك سواب بلاتفورم طبعا، وكذلك يعني البريدج طبعا. فبالنسبة لستيب 5 فهنا الحديث عن ديفلوب اوكي هنا الحديث عن تطوير شبكة خاصة للناس الجدد والمستخدمين بالطبع الجدد، وكذلك الوافدين الجدد على حسب ما يقول الموقع. في النسبة بالآخر ستيب وآخر مرحلة بعد ذلك راح يتم يعني مرة أخرى عمل رود ماب جديدة. فهنا في ستيب الأخيرة أو المرحلة الأخيرة فعمل شراكات، يعني هنا عمل شراكات مع العديد من الشركات، وكذلك على حسب ما يعلنون هنا فيقول لك على أنه سيقومون بعمل شراكات كبيرة جدا، بحيث أنه يتجهون إلى يعني يتجهون في هذه الشركات يعني إلى من يستخدمون نفس الشبكة. أوكي هذا كل شيء يعني بخصوص موضوعنا اليوم، وكذلك موضوعنا في أتمنى أن يكون الفيديو حلقة اليوم قد نال إعجابك. لا تبخلوا علينا بضغطكم على زر لايك واشتراككم بالقناة، وفي حال كان لديك أي سؤال بخصوص هذا الكوين هذه لا تنسى أن تقوم بوضعه لنا في التعليق، وسأكون سعيد بالإجابة عنه. كان معك خالد سمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.